السلام عليكم. شكرا بزاف للناس اللي نظموا بلا كونف. فريمون حاجه زوينه بزاف نشوفوها في المغرب وتكون بدايه لدوطخ انيشيتيف بحال هادو ان شاء الله دون لو فيتور اي بار لا كوميونيتي ماروكين. دونك انا اختاريت كوم سوجي انتروداكسيون لاسم جي اس. دونك déjà, qui suis-je? Donc, Mohamed Idrissi, architecte des services chez KD Logiciel Maroc. عندي à peu près 9 سنين ديال l'expérience. دونك خدمت بزاف في جافا سكريبت. دونك في الاول ديال الكارير ديالي مع 4 دي صايبنا واحد لو لوجيسيال كي سابيل واكاندا. دونك قبل ما يبان نوت جي اس وواكاندا كان بور لو ديفلوبمون ديال لي زابليكاسيون ويب فول ستاك جافا سكريبت. دونك قبل بزاف ما يبان نوت جي اس وقبل ما يكون بوبولار بحال دابا. دونك جيت هاب ديالي سي ام ادريسي وتويتر محمد اندرسكور ادريسي. دونك بتيت quelques informations على اسم جي اس. دونك بديت اسم جي اس مع ليدي ديال chaque fois que تنبدا شي بروجي que ça soit في 4 دي ولا في لي بروجي بيرسونيل او حتى في واحد لا ستارت اب que j'ai fondé كان عندي تقريبا نفس المشكل. هو تيكونوا عندنا دي موديول اللي هما فونكسيونيل اللي تيتعاودوا بزاف، لا لوجيك ديالهم قريبه بزاف، مي ودايوغ حتى لو كود تيكون بحال مي تيزيد لنا بزاف ديال مانتونونس. وحاجه اللي تتبان ليا شويه بات فيو كو نفس الحاجه نقدروا نخدموها في بزاف البلايص، و اون فوا نفيكسي لو بروبليم كو سا سوا يكون ان باغ في لو كود ولا يكون اون فاي سيكوريتي ولا شي حاجه نفيكسيها في ان سول بروجي et après نقدر نبروباجيها على كاع لي بروجي. Donc le projet ISM.js déjà il est open source en MIT, donc تقدروا تخدموه تبدلوا فيه تموديفيو فيه. et documentation ديالو كاينه في ISM.js netlify.app. Donc sans tarder غادي نخنيش الديمو. دونك غادي نبداو ان نوفو بروجي باسم. دونك باش تبدا باسم اي بي اكس ايزم tout simplement. تقدر شويه؟ Ah oui, bien sûr. مزيان؟ Très bien, merci. شكرا. اوكي. دونك في الاول تيقول لك شنو هو لو نون، دونك بلا بلا باغ اكزومبل. Et après كاين عندي دي موديول اللي هما ديجا اوبن سورس اللي نقدروا نتيليشارجيوهم ونقدروا نلونسيوهم في لو بروجي ديالي. دونك غادي نبدا بهاد لي دو موديول. دونك لو بروميير موديول سي جوست ان ديف تولز اللي تتبغيه au moment ديال الديفلوبمون. داتا بروزر، دونك لا بلوبار ديال لي ديفلوبور نوت جي اس غالبا تيخدموا بمونغو دي بي كوم باز دوني. دونك هاد الداتا بروزر تيعاونك باش تقدر تنافيغي في لي دوني ديالك، تيديتيهم تسوبريميهم ايتترا. دونك ابري كاين واحد شات موديول. دونك سي ان موديول بور لو تشات كيف ما سميتو. دونك هاد لو موديول هذا il implémente déjà الحوايج كاملين اللي تنعرفوا في الشات، كو سا سوا لونفوا ديال لي ميساج، الريال تايم، دونك تقدر بلي ويب سوكيت، اي اوسي حتى في كوتي سكالابيليتي il est déjà développé de telle sorte باش يكون سكالابل. الا كان عندنا شي بروكر ميساج بحال ريديس ولا اوتر شي باب. Je crois c'est Mohamed Idrissi Michel là.
داك وي يوسف داكشي اللي بان لي انا. نستنى واحد شويه نعم. الوقت نعم، يرجع. شويه الوقت يرجع. الناس اللي كيتبعونا كان معنا السي محمد او ميليو ديال البريزونطاسيون ديالو على اس ام جي اس، وجو كرو وقع ليه شي مشكل ديال تهاكا حتى هو كيف ما وقع ليا، كيف ما وقع السي ايوب البارح. تهاكا السي فيصل تهاكا. بالنسبه للناس اللي كيتسناو، انا بارطاجيت لو بروجي اوبن سورس اللي هو غادي يخدم عليه. صراحه شي حاجه اللي زوينه بزاف، تقدروا انكم بين ما تقدروا تشوفوا لو بروجي اللي بارطاجي في الكومونتير. نستناو السي. عندك شي فكره عليها السي يوسف؟ تشرح لينا. صراحه الفكره رائعه ديال البروجي هو انه كما قال في الاول كان عنده ان بروبليم ديال انه كل مره كيبدا بروجي جديد ياك، وكيلقى راسو بحال كيعاود نفس لي فيشيي كيكوبي كولي. شنو دار واحد لو بروجي اللي هو تقريبا فيه كاع لي موديل اللي ممكن تستعملهم في شي بروجي باكان، كونيكسيون مع داتابيز، بيتر لوثنتيفيكاسيون، يعني كاع لي تروك اللي ممكن تفكر فيهم انت كبروجي باغي ديرو في الباكان. وداروا بواحد لا فاصون اللي هو موديلير بزاف، غير من انطلاقا من التيرمينال تقدر تختار شنو هما لي موديل اللي بغيتي. واهم حاجه فيه هو كما قال الباتش، يعني مثلا فاش كيلقى ان بروبليم كوتي باز دوني ولا شي حاجه، يعني في الموديل نتاع باز دوني كيباتشي غير لو بروجي جديد اوتوماتيكمون كلشي كيخدم مزيان. وجو كخوا البروجي اللي اوبن سورس ما الدوكيومونطاسيون ماشي كومبلي 100%، هو خدام عليها مع الدراري، ولكن فريمون شي حاجه اللي زوينه بزاف. جو كخوا كاين الكومونتير نتاع سماكوش اللي كيهضر عليه كوم كوا هو عارف لو بروجي مزيان، زعما كيهضر على الاي بي اي هو كفرونت اند، وخدم الاي بي اي نتاع اسم جي اس. فيه بزاف ديال لي تروك اللي هما زوينين بزاف. اما دي بخلاصه صراحه شرح ليا شي ساعه ونص ولا شي حاجه، هو كيشرح ليا لي تروك كيفاش داير، وداكشي كان زوين بزاف. سيدي الله يعطيك الصحه. كاين واحد السؤال ديال هذا سولو المهدي، مالوغوزمون مهدي خرج، ما كون حولناه. راه كيجاوب في لي كومونتير. ايوا صافي، ملي كيجاوب صافي. كاين كيجاوب على اسمبلي لانجويج. اوكي مهدي خدام معنا في الكومنتات. مهدي الا كتسمعني طلع اخا معنا، طلع جاوب لايف ونطوندو يوسف محمد يرجع. وي اكزاكتومون. نفس اللي رجع نحولوها ديسكسيون كيو ان اي. لا نلعبوا شي ماتش. لعبوا شي ماتش ديال فيفا. شبالك يوسف نديرو شي بلا بلا فيفا؟ انا عبيط في الالعاب الالكترونيه، بغيتي نلعبوا اللعب ديال بصح نلعبوا. مهدي راه غادي يكون هو مهدي رجع. وي سي مهدي السبب. اخويا لو كتجاوب على لي كومونتير بعدا ما بين محمد الادريسي ما كاينش، حاول انك تجاوب على الكيستيون. سي عطاوني واقيلا في واحد السؤال تاع كان عزيز عطا واحد اليوز كيس نتاع انفينيت ريكورجن. هذه اي جاس باينه غطرانيها غتكومبيلا غتلح ستاك اوفر فلو. علاش تلح ستاك اوفر فلو؟ حيت كل ثريد عنده واحد السايز ولا تو allocate resources. كما قلنا كل كول نتاع واحد فانكشن كي allocate واحد ستاك فريم جديده. eventually الا كوليتي لونغ انف داك الستاك فريم داك الريسورسز اللي عندك ثريد غيتسالاو which means it will blow up وغتحرك في جي في ام ستاك اوفر فلو. كاين واحد الكويستيون واحد اخر على assembly instructions. زعما is assembly language the next low level language? I would say yes. Like الا بغيتي كاع تشوف JVM has a lot of things about assembly. like الا كنتي الا كومبيليتي كلاس ديالك
وبغيتي ترانيها عندنا بغيتي تشوف شنو هو the assembly language the assembly اللي كيتexecute for a specific architecture تقدر ديما تعطي الفلاج نتاع print interpreter with unlock VM options and هذا غيعطيك شنو هو actual assembly اللي كيتexecute. En fait, you can have more flags like to print C1 ولا C2 assembly اللي كيتexecute ولا تشوف داكشي اللي تانلاين وداكشي اللي تجيتا اشنا هو نيو اسامبلي اللي كيتexecute. يعني you can play around with it ولكن خصك knowledge نتاع assembly ديال specific architecture اللي كتراني عليها. و جو كرو فاش بينتي البايت كود يعني الا بقيت عاقل فاش قرينا شويه ديال الاسامبلي في ايامات المدرسه كيجي ذا سيم يعني كاين هذيك بوب تهز من هذه اللي لين كتمشي من لين لين ذا سيم ستراكشر. يا في language theory كنسميو بايت كود تقدر تشوفه as an IR يعني intermediate representation which basically means عندنا واحد السورس كود تنشدوه وتنترانسفورموه لواحد الفورمال هي very simple اللي فيها very simple instructions اللي نقدروا من بعد نشدوها ونردوها نمابيوها ل assembly instructions. وهذا الشيء جي في ام اش كدير the default interpreter of JVM سميتو the template interpreter عنده كل mnemonic type عنده assembly instruction كيمابي ليها وعنده هذا الشيء هذا مستوكي per architecture per CPU per OS. اوكي يعني كل instruction تاع البايت كود راه اون فيت راه كتمابي لواحد assembly instruction. اوكي that's why كنا كندوزو من كنا كندوزو نيشان من جافا الاسمبلي it would have been like a little bit more tricky باش انك تدوز من جافا تما حيت جافا كي ديسكرايب اللانجويج انا more higher order constructs عندنا لامداز وعندك عندك شي حوايج اللي هما بعادين بزاف على شنو هي على السي بي اللي كيعرف اكزيكوتي اجوتي و سوبري اجوت اد وماينس ومالتيبلاي كيفاش كتشد هذيك كتلوريهم ان فورم اللي هي فيري كومباكت واللي فيها simple instructions كان مابي دوك الانستراكشنز الاسمبلي انستراكشنز وكنحاولوا انتربريتيو بون كنحاول نبسطها ولكن اتس مور كومبلكس ذان ذس ولكن انت الا بغيتي تقدر تفكر فيه بحال هكا الا بغيتي تو ديك ديبر غنرجع للهضره اللي قلت قبيله جا لي سورس كود فيه تمبليت انتربريتر تقدر تمشي تقرا السورس كود نتاع تمبليت انتربريتر تعرف كيف كيدير انتربريتي بالنسبه المهم ندوز لك واحد السؤال اللي بيتيت ما دخلش في هذا الشيء ديال البايت كود اكسيتيرا ديما كنحاول نبعد شويه اوكي جو كرو بعدي تقريبا شحال هذه 6 شهور هذه باش تجوينا جوجل دابا ياك تقريبا 6 شهور واخا تعاود لينا على البروسيدور كيفاش تبدلات القضيه من الخدمه القديمه للخدمه الجديده كيفاش بنادم صراحه تبدلات واحد القضيه ديال انني ما بقيتش كنكتب جافا هذه الحاجه الوحيده تقريبا اللي تبدلت هادشي كامل ما بقيتش كنكتب جافا لا ما كنكتبوش خدمت شي بيسيكلي ما فيهاش جافا نت كاع ولكن كما قلتي البيك شيفت نتاع الخدمه ديال هذا ديال الكارير تشينجز اللي درت هو بيسيكلي في اول حاجه في كالتشر في بلاصه كنت خدام في المغرب فاش كتبدل فاش مشيت لايرلند لقيت كالتشر واحده اخرى لقيت ناس كيفكروا بطريقه اخرى كون فهمتي ماشي فحال ماشي نفس المونطاليتي ماشي نفس سكيل ماشي نفس بزاف ديال الحوايج اللي هما مبدلين بو امبورط على الخدمه في حد ذاتها كاين بزاف تاع الحوايج اللي هما مبدلين ما بين هنا وهنا دونك لونفيرومون كنلعب كره وجا لوك داون وي اوكي دونك هذا السؤال اللي بيتيت انت تقدر تعطي نصائح بزاف الناس بيتيت كاين الحلم ديالهم هو انه يوصلوا مثلا يخدموا في جوجل فيسبوك اكسيتيرا شنو هما لي زيتاب واش شي حاجه صعيبه اصلا ولا وشنو هما لي زيتاب الا ما كانش صعيبه I'd say it depends ولكن نقدر نقول باللي like الا كنتي باغي تخدم في جوجل just apply و prepare وإلا كنتي the right guy for the job غتهز which means ان البروسيس نتاع جوجل like very transparent تقدر تمشي لاي ويب سايت تحلو يقول لك شنو كيدوزو جوجل في انترفيوز ولا تهزيتي تدوز انترفيوز راه داكشي اللي غدوز عندك كودر انترفيوز وعارف وجوكو هما تيقولوا لك ها فاش غنسولوك الا دخلت فاتي واحد الوقت يقول لك راه نسولوك في هذه ونسولوك في هذه question ها شنو how to expect from the questions
انت قبل ما انت دفعتي خصك توجد. والنصيحه اللي غنصحها زعما اللي باغي يوجد وباغي يدفع از سوي از سوفتوير انجينير، دفع وجد كودين الجوريثمز داتا ستراكشرز والحوايج اللي كنظن ضياء غادي يهضر عليهم، حيت ضياء غيهضر على كومبيتيتيف بروغرامين، وهذا الشيء اللي هي بزاف شنو غتبغي شنو هما الحوايج اللي غتبغي تفوكسي عليهم to do well on interviews in general. اوكي سامح. دونك غادي نحرقوا شويه التولك انت ضياء، اسمح لينا على هذه القضيه هذه. انا عارف بلي مهدي زعما كنتي داخل بزاف في هاد لي تروك هادو كتشارك اكسيتيرا، واصلا انت دابا من الناس اللي كينظموا هاد الكومبيتيتيف بروغرامين. بالنسبه لك انت كواحد زعما دوز هاد الكومبيتيتيف بروغرامين، كيفاش نفعوك باش انك تكتسب هذيك الخبره ديال ان جوجل بوتيتر بين قوسين يعني جاتك ساهله باش انك توجد ليه اكسيتيرا؟ so competitive programming بالنسبه لي انا كان لايك قلتها من قبل لايك publicly، ما كنتش يمكن شفت competitive programming كراني كندير شي حاجه اخرى ما كنديرش كندير ما عرفتش كنت كندير. المهم انا كنت تالف حتى العام الثاني ديال لافاك كنت تالف ما كنتش عارف كندير. ولكن ما اكتشفت competitive programming هو اللي جرني شويه وخلاني نشوف الدومين تاع الانفورماتيك ديال مانيير ديفيرون. competitive programming نورمالمون كيعطيك a solid understanding تاع data structures نتاع algorithms، وهادو هما الفاونديشن تاع كمبيوتر ساينس. مع شويه ديال القرايه ديال الجامعه ديالك صافي كتولي عندك الفاونديشن تاع كمبيوتر ساينس، وديك الساعه كيولي ما كتشوفش programming language، ما كتشوف field، وكتشوف انت فين باغي تابلاي knowledge ديالك على واحد الفيلد. in a way like الا كنتي كاع ما كتعرف دير والو، كنقول بحال دابا انا خوتي الصغار باغيين يقراو كمبيوتر بروغرامين، باغيين يقراو كمبيوتر ساينس، كنقول له ما تقراش كمبيوتر ساينس هو الاول، كنقول له سير دير كمبيوتر بروغرامين، تعلم داتا ستراكشرز الجوريثم، حاول تنمي داك لاسبري اناليتيك، تشوف داك المات اللي كنتي كتقرا فاش كينفع دابا. وهذيك هي البيسيس في نظري انا تاع كمبيوتر ساينس. من فوق تكون عندك ديك البيسيس كتقدر ديك الساعه انت دير دي شوا اللي هما فاليد ولا سمارت على شنو غتقرا ولا شنو غتسبيسيفي ولا شنو غدير. اوكي دونك ميك سنس. دونك الا بغيت نعطي خلاصه لهادشي اللي قلتي، يعني كومبيتيتيف بروغرامين ابار زعما غادي تنفعك في هاد لي تروك هادي، راه كتعطيك الفوندامونتال ديال الفوندامونتال اللي بيتيتر كما قلتي انت جمعتيها بينها وبين داكشي اللي كنت كتقرا في الجامعه ما عطاوكش هذاك الشيء كيما خصو يتعطى بيتيتر. يعني بحال في هاد الكومبيتيتيف بروغرامين بحال كيما كنقولوا خدمتي فيها مزيان وعطاتك اكسبيريونس اللي هي زوينه بزاف. كمبيوتر بروغرامين كيخليك بحال دابا داكشي اللي كتقرا كيولي كيبان لك او موان لاش كيصلح واخا لواحد يوز كيسز صغارين اللي هما لايك سيمبل بروبلمز ولا كومبلكس بروبلمز ولكن ريكوايرز لايك وان فايل سولوشنز. سي فري ماشي شي ديفنيت ولكن كدير به شي حاجه لايك يو كان سي ات، وما كتوليش كتقرا غير ليكزامان، ما كتبغي تقرا باش تعرف. اوكي او برينسيپ كاين عاوتاني انا نقول لك الجهه الاخرى اللي تقدر ترد عليها بيتيتر، هو تيقول لك مثلا كتقرا كومبيتيتيف بروغرامينغ وي سي الفوندامونتال تفهم شويه لي تريك كيفاش خدامين، راك عارف لي بروبليم اكسيتيرا، ولكن غالبا ابار لي غرون بواط ما هاد الاسئله ما بحال ما كنشوفهمش في لي انترفيو العاديين، بحال كيسول كوتي تكنولوجي اكثر ما كوتي زعما هاد لي تروك هاد البساط. كاين اللي كيعطي هاد الارغيومون بانه زعما ما تحتاجش الا بغيتي توجد شي حاجه كبيره بحال جوجل ولا فيسبوك. اش كتردوك على هادشي؟ دابخي ليكسبيريونس ديالي هادشي بلوز او موان كوريكت، ولكن لايك انت فاش كتقرا كومبيتيتيف بروغرامين ما كتقراش باش تجيب الخدمه. كومبيتيتيف بروغرامين سواء كنتي غتخدم في كومبيتيتيف بروغرامين الا راه ضياف فاش غادي يهضر نورمالمون غيعطيكم يقدر يعطيكم سكسس ستوريز ديال الناس اللي كانوا كيقراو في الميديسين، ماشي بالضروره اصلا في الدومين ديالنا ولا باغيين يتخصصوا في الدومين ديالنا، كيديروه فور ليسبري بور لا لوجيك بور اناليتيكال ثينكين بو امبورت. اناليتيكال ثينكين كيتابليكا على لامبورت كيل فيلد. سكي في one of the good benefits ديال competitive programming هو كيسهل عليك preparing for interviews. ما كنديروش حنا باش نديرو انترفيوز، انت غتابلاي مثلا واحد الشركه اللي ما كتريكوايريكش تكون كتعرف competitive programming، شنو غتقول كاع داكشي ديال competitive programming اللي درتو ما نافع والو، لكن هذا الشيء دليل على انك بديتي دير competitive programming for the wrong reasons. the good reasons for competitive programming هي باش تنمي داك الاسبري thinking ديال analytical thinking. otherwise it's fun. most كاع الناس اللي غتسولوا ما يقول لك it's fun comparing like every week قدام الناس it's fun. حنا كوم ديفلوبور دايرين هكا ولكن باش تجي دوز واحد تجي
ندوز مثلا انترفيوز نتاع واحد لونتربريز غيسولوني على سبرينغ وغيسولوني على لي فريمورك جافا سكريبت، يسولوني على رياكت، يسولوني على فيو، يسولوني على كذا. خاصك توجد حتى داكشي الا باغي تخدم. اكزاكتومون. وي وي سي مهدي، مفهوم صراحه الكلام ديالك كلام جميل صراحه. انا شخصيا يعني ما تحت ليش الفرصه انني نشارك في شي حاجه بحال هكذا تو بي اونست صراحه. كنت المهم اني واي ما غاديش ندخل في هذا المواضيع هادو. واش لا اوكي سامع. نشوفوا الا كان شي سؤال. المهم الناس بحال عجبهم هاد التعاود اللي كنا كنعاودوا، بقاو كيسمعوا لينا. اوكي ابار سا كيما قلتي لي نعاودوا نرجعوا لجوجل والابلاي في جوجل اكسيتيرا. واخا تعطينا بشويه بلي ديتاي كيفاش الرحله كانت ديالك من واخا سيمبلي بوت. كتدخل careers.google.com كتلقى ليست نتاع الاوفرز، كتابلاي الاوفر and then كيكونتاكتيك ان انترفيو ريكروتر كيقول لك بلي شنو البروفيل ديالك and then we would like to proceed with the interview process. كتشوف الانترفيو بروسيس الا قريتي عليه اونلاين it's simple. It's 1 or 2 phone interviews. هادشي في ايام العاديه like without كورونا. كورونا ما عادش كيف داير البروسيس، ولكن before كورونا كان كدير 2 phone interviews ولا hang out interviews and if you do well فيهم بجوج كتمشي دوز on site interview فيه 4 ولا 5 interviews. شنو فيهم depend on the role اللي راك دافع عليه. But mostly إلا كنتي دافع سويرو you're gonna pass coding interviews و system design interviews. and if you succeed كيكون عندك the recruiter كيرجع كيقول لك you have an offer and then انت ما صافي راك accepted. اوكي تمام. في الكود انترفيو عندي بحال واحد المعلومه بحال ما كيعطيوكش كود اديتور وانما كيعطيوك بحال غير واحد الوايت بورد انك تكتب عليها، صحيح؟ يعني ما كاينش اوتو كومبليت. تختار empty document. اوكي دونك ما كاينش اوتو كومبليت ياك؟ لا ولكن the good thing is like المهم سي الالغوريثم كيشوفوا كي تدير تكودي الا درتي a couple of typos it's not that important. حيت real work راك ما غتكوديش في دوكيمون خاوي، ولكن خصنا نعرفوا كي كدير تفكر بلا فاش ما كيكونش عندك اوتو كومبليت. عاوتاني كاين اللي حيتي له اوتو كومبليت ما يعرفش يكودي. هذه خايبه. وي اكزاكتومون مفهوم. جو كخوا السي محمد راه رجع معنا شي واحد هكاك السي ديالك. وي وصلني غير واحد لابيل هو اللي قال لي بلي راه ديكونيكتيت. اوكي سامر. دونك ما باش لي كاع تبي لي ديكونيكتي فين وصلتي فين؟ ما بقيتش عارف ساليت. واحد شويه يلاه طلعتي التيرمينال ودرتي وقيلا جو كخوا انيت ياك ولا يلاه بديتي البروجي هو يمشي لي الدعوه. بون دابا شنو واش نبداو ولا نكملوا اكيد نكملوا. مهدي بقى في الباك ستيج كوم صح حتى كان شي بروبليم نعاودو نلعبوا شي ماتش مزيان. بقيتي محمد بقيتي في بارطاجي سكرين سي دي فكرنا بقيتي في ريديس باب ساب. اوكي ça marche. دونك بون راه البروجي تقريبا ساليتو. دونك اون فوا كملنا لانستالاسيون ديال لي ديبوندونس ديال لو بروجي، من بعد تنقدروا ندخلوا لو بروجي اي اون لونس مونغو دي بي في هذاك لو بروجي وتنديروا ان بي ام ستارت. دونك ان بي ام ستارت اون فوا كو درنا ان بي ام ستارت تيلونسي لنا هاد لي لوغ. دونك غادي نمسح واحد لو دوسيي اللي كنت ديجا صايبت. غادي انيوري هادشي اللي كنت ايديتيت. دونك اون فوا لونسينا لو بروجي دونك غادي نديماري لو سيرفر ديجا. دونك نقدر نمشي للديف تولز ومن الديف تولز دونك هاد ليطاب جو كخوا ما وصلناش ليها كان ديجا تقطع ياك. وي اكزاكتومون ما شفناش هادشي. اوكي ça marche. Donc DevTools il nous permet اننا
نجيريو لو بروجي ديالنا. دونك سورتو هادوك لي تاش اللي هما ريبيتيتيف à savoir مثلا documentation postman, les variables postman, le redémarrage du serveur, etc. Donc déjà غادي نسدها là. Donc le projet, une fois qu'il est qu'il est initié ou les dépendances installées, où on a démarré le projet, نقدر من هاد DevTools نقدر نشوفوا في l'éditeur préféré juste en cliquant على هاد le bouton هذا. Donc غادي يحلنا لو بروجي وهنايا تقدروا تشوفوا الستركتور ديال لو بروجي كامل ولي ديتاي ديال لا ستركتور تقدروا تشوفوها في الدوكيومونطاسيون ديال ايزم. دونك كيف قلت في الاول ايزم il m'a simplifié la vie في الديفلوبمون ديال لي موديول فونكسيونيل surtout. Donc les projets ديالي ولاو organisés de telle sorte كل موديول فونكسيونيل تيتكلف بواحد الحاجه بيان بريسيز. دونك لو بروجي هو تيجي ديجا بواحد لي دو موديول ناتيفمون. دونك كاين عندنا الكور واليوزرز اي ابري نقدر نكلوني دي بروجي من جيت هاب ولا من لي زوتر بروجي. دونك on a cloné هاد داتا براوزر والديف تولز. دونك الديف تولز هو اللي عنده هاد الانترفاس هادي و الداتا براوزر عنده هاد الانترفاس. دونك الداتا براوزر il permet de gérer كاع لي دوني ديال اللي عندك في لا كوليكسيون ولا في لا باز دوني اكطويل. دونك في لو بروجي باغ ديفو تيجي بهاد الربعه ديال لي كوليكسيون. دونك نقدروا نديروا عليهم لي اوبيراسيون كو سا سوا لا سوبريسيون لاجو ديال واحد الكوليكسيون جديده ايتترا. Donc غادي نرجع لهنا et je vais créer un nouveau module fonctionnel. Donc to do. Une fois qu'on a ajouté هذا الموديول الا رجعت l'éditeur de code ديالي غادي نلقى بلي هنا في الليست ديال الموديول il m'a généré واحد لو دوسي qui s'appelle to do واللي كاين فيه l'arborescence basique ديال un module fonctionnel. Donc كاع لي فيشي اللي كاينين هنايا sont optionnels. Donc à part un seul dossier اللي هو هاد IAM. Donc les développeurs yes. Oui, pardon. تقدر تكبر شويه غير فيسبوك. Oui, bien sûr. مزيان. Oui, perfect. Ok, cool. Donc les développeurs Node.js ou les familiarisés مع surtout Express غادي يعرفوا بلي Express منين تنبغيو نديكلاري واحد لا روت تنعطيوها واحد لو بريفيكس ولا واحد لو شومان ومن بعد تنعطيو ليست ديال لي ميدلوير. دونك الايام هو il représente واحد لا روكيت. دونك دونك ليست ديال لي ميدلوير اللي غادي اكزيكوتيو في هذيك لا روكيت. دونك غادي نحل هذا الفيشي وغادي نفيديه وغادي نبداو ان نوفو فيشي. دونك ان نوفو une nouvelle route from scratch. Donc باش نبداو واحد لا روت ولا بلوتو لو فيشي ديجا كاين عندي كلكو سنيبات اللي تيعاونوني باش نمشي بلو فيت في لو بروجي ديالي. دونك غادي نكتب غير ايام. هنايا عندي كلكو زاتريبيو. دونك خاصني نقول ليه شنو هو لو بريفيكس ديال لا روت ديالي ولا لي روت ديالي tasks par exemple. Et après ça inclut le chemin. Donc le chemin c'est slash. Ou غادي نديكلاري هنا الليست ديال لي ميثود اللي غادي نامبليمونتي في هاد لا روت هادي. دونك باغ اكزومبل في الجيت غادي نقول بلي غادي نعطيه واحد ليدونتيفيون. دونك من بعد هاد لايام هادي جو في ليتيليزي بزاف ديال البلايص. مي بور لو مومون تقدروا تفهموا هاد لايام بحال واحد الكلي ديال هاد لا روت هادي. دونك واحد الحاجه اللي هي اتوميك في لو بروجي ديالي واللي تليوها مع واحد لا روت. دونك غادي نسميها موديول دو بوين تاسكس دو بوين ليست. لو تيتر غادي نسميها ليست تاسكس وغادي نعطيها واحد لو بارون موديول دو بوين تاسكس. اي ابري غادي نعمر واحد ديسكريبسيون tasks
et غادي ندير هنا ctrls.list. Donc هاد ctrls باقي ماشي déclaré mais غادي نديكلاريه في الفوق. Donc const ctrls égal require ديال عندي ديجا واحد لو فيشي كونترولور هو هاد المين. دونك غادي نمشي لهاد لو فيشي غادي نخويه حتى هو وغادي نديكلاري اون نوفيل واحد ان نوفو كونترولور. دونك لو كونترولور كاين عندي ديجا واحد لو سنيبات اللي تيعاوني باش نكتب لو كود. دونك list available tasks list et après on va faire simple. غادي retourner واحد tableau vide. Je sauvegarde, غادي sauvegarder حتى هاد le fichier. Le projet normalement il est déjà redémarré, le serveur déjà redémarré. Ou donc هنا غادي générer documentation Postman. Donc je clique على le lien, ça me génère واحد le fichier de documentation. Je clique على هذا et ça me génère les variables d'environnement. غادي نمشي ل Postman. Donc je vais supprimer l'ancien projet. Et غادي نمشي les variables d'environnement. Je supprime le fichier. Donc on va importer les deux fichiers. Les hommages. Donc automatiquement, donc il m'a généré une documentation Postman le projet complet. Ou غادي يبان لكم بلي هنا كاين déjà 83 requêtes. Alors que حنايا صايبنا une seule requête. Donc les requêtes اللي كانوا قبل هما des requêtes اللي تيتخدموا presque n'importe quel projet. À savoir مثلا شي حاجات اللي liées l'authentification, réinitialisation de mot de passe, changement de mot de passe, sign up, sign in, etc. Donc غادي ندير déjà واحد sign up. Donc هنا خاصني نختار les variables d'environnement. Donc utilisateur déjà existant. Ok, cool. Donc et après je me connecte. Donc je suis déjà connecté. Il مشيت les modules. غادي نلقى بلي عندي un module to do اللي كاين فيه هاد list tasks. J'exécute هاد la requête. غادي يعطينا déjà tableau vide. Donc j'ai bien la réponse. Et aussi donc documentation Postman كاين عندي واحد الحاجه اللي فريمون تتعاونني بزاف هي في description. دونك شي واحد اللي باقي يلاه جا جديد في لو بروجي اللي انا خدام عليه نقدر ديجا غير من هنا جو كليك على هاد لايام وغادي يديني ديريكتومون لو كود فين ديكلاري هذيك لا روت. on va essayer بune autre route مثلا sign up. بغيت نعرفوا كيفاش امبليمونتي. جو كليك على هاد لايام et automatiquement غادي يديني l'endroit où j'ai déclaré هذيك la route. et aussi Postman تيعاونني حتى باش نفهم لو بروجي كومون il est développé. تيقول لي هما الليست ديال لي ميدوار اللي تيتيكزيكوتاو chaque fois que j'ai essayé de faire واحد sign up. donc كاين عندي جوج ديال لي ميدوار في هاد لا روكيت. donc الاول هو ديال sign up. donc هو l'implémentation ديال sign up ديالي. et كاين deuxième هي pour récupérer l'utilisateur courant. donc هو la logique métier فين implémenter. donc كاينه une façon un peu simple pour faire هذوك les opérations CRUD واللي تيعاونوا بزاف باش نصايبوا دي بوك. donc في لو بروجي ISM نقدروا نجيبوا واحد لو موديول اللي كاين في لو بروجي نيت. donc les accessible packages/rest. donc هاد لو موديول rest كاين فيه quelques méthodes اللي فيهم هادوك اللي تيديروا les opérations CRUD. donc غادي ناخذ هذه ديال list. donc la méthode list elle accepte واحد البارامتر اللي هو الموديل نيم. donc غادي نقول ليه هو task. donc mais avant de lancer هاد la requête
خاصني بعدا déjà واحد الموديل de données déjà implémenté في le projet ديالي. Donc pour créer واحد le modèle, je peux juste créer واحد le dossier في le module ديالي que je vais nommer models. Au fond de ce modèle, je crée le modèle de données d'IA. Donc, je crée task.server.model.js. Et encore une fois, ISM a donné quelques snippets pour générer le modèle de données d'IA. Donc, je vais le nommer task pour intégrer le titre. Et après, ça m'intéresse aussi un l'attribut dan. Le type d'IA booléen ou la valeur par défaut, c'est false. Je sauvegarde et je sauvegarde hada. Donc, une fois hada, pardon, une fois que le projet est redémarré, on peut aller la requête d'IA, plutôt liste tasks, je l'exécute. On a quelques informations. Donc, plutôt, rest.list, il gère déjà pas mal de choses pour moi. Donc, déjà, ça a la possibilité de pagination et ça a le retour déjà formaté ou les radicaux utilisables côté front, on peut dire pagination assez facilement si on a le genre de réponse. Donc, on va le code et je vais créer une autre route, mais cette fois pour la création. Donc, il y a un autre snippet pour créer un nouveau élément. Donc, on va title new task et on va mettre quelques informations, plutôt tasks, task et task. Donc pour le moment, on va ignorer le bloc de documentation, on va voir ce qu'on a écrit là. Donc on a déclaré comme quoi le poste عندها l'IAM هذا où les parents d'IALI ont un module de point tasks et le middleware qui va être exécuté chaque fois que je fais un post à la route il va créer une nouvelle task. Donc je sauvegarde et je synchronise la documentation. Maintenant quelques secondes. Donc, je relance. C'est bizarre. Donc, DevTools. J'ai bien la clé. Bon. Je vais télécharger une documentation et je vais supprimer l'ancienne. Import. Donc, une fois importé, donc il a dit create task. Donc, il a exécuté la requête. Donc, bien sûr que on n'a pas autorisé de créer une nouvelle tâche. Donc, l'utilisateur courant la possibilité de créer les tâches. Donc, pour le faire, pardon, on va copier la caméra. Et pour configurer les accès, donc il y a la racine de projet qui est le dossier config, les fait lib ou fait un fichier ACL. Donc là, je peux déclarer les accès de la rôle. Donc, pour le rôle user, en fait, si vous vous rappelez, la route d'Yali, qui est les IAM. En fait, les IAM, on l'utilise
que ça soit في الدوكيومونطاسيون بوستمان باش نعرفوا كل روت فين ديكلاري et aussi في les ACL باش نقولوا كل رول شنو هما les accès اللي عندي. Donc je sauvegarde et après ça نمشي postman et j'exécute هاد la requête. Donc une fois que je l'ai exécuté, هنا ما بقاش يقول لي بلي je suis pas autorisé mais il crée bien هاد la requête هاد التاش هادي. Si je reviens la liste des tasks, donc تيرجع ليا بلي كاين عندي une seule tâche. Et en fait هنايا غادي يبان لكم بلي ديجا في la requête ديالي ديجا عمر لي البادي وعمر لي واحد تيست. دونك هاد الجوج هادو سي هما كاينين ديكلاري في هاد لو بلوك ديال جي اس دوك. دونك في جي اس دوك je peux décrire les méta-informations ديال واحد la requête ديالي, à savoir le body, test et plein d'autres choses. Donc هادو غادي يكونوا détaillés après في documentation ديال ISM. Donc voilà, jusqu'à maintenant, j'ai créé deux routes, وحده pour le get et وحده pour le post. Et je peux créer autant de tâches que je veux. Et nous avons listé. Donc c'est comme quoi il y a total 8 tâches ou une liste. Et après les paramètres, je peux naviguer dans les tâches. Donc top juge, il abrise par exemple une seule tâche. Donc il y a une seule tâche et après nous avons un skip 2. Donc il y a la troisième tâche. Voilà, une simple introduction de l'ISM.js. Donc, on va regarder les slides. Voilà. Donc, la roadmap de ISM.js, donc on travaille sur la migration de TypeScript pour le support de TypeScript. Donc, c'est un nouveau projet. On va garder pour le moment les deux projets en parallèle, mais une fois que TypeScript a les fonctionnalités qui sont d'abord, on va déprécier l'ancien projet, on va dire TypeScript. Le support de GraphQL, pour le moment, on supporte que l'API REST ou les appels HTTP REST directement. Mais après, on veut aussi supporter GraphQL. Donc, je suis en train de développer l'éditeur visuel des rôles ou les IAM. Donc, pour les donc le projet, ما غادي يكون كيف تشوفوه دابا sans la contribution ديال هاد الناس هادو. دونك كاين محمد أغوزي, احلام اي بسمه خدموا بزاف على الديف تولز. طه البوفي دونك هو اللي عطى لو نون ديال لو بروجي, اي مراد عوينات هو اللي خدم على الدوكيومونطاسيون فريمون دو بوتون. شكرا بزاف على الاستضافه في بلا كونف. Donc, وإلا كانوا عندكم des questions, là, n'hésitez pas. سي محمد تبارك الله عليك اخويا. الله يبارك فيك. صراحه زعما كتستيمونيال وكذا فاش شرحتي لي جو كخوا 3 موا هادي ولا شحال كنا كنديسكوتي وشرحتي لي لو بروجي فريمون شي حاجه اللي انورم. وكما شفتوا حتى دابا يعني البروجي كيفاش كتستعملو كديفلوبر اكسبيرينس راه الهربه صراحه. يعني كما كتشوف هادشي اللي دار كامل يعني باش دير واحد نقدروا نقولوا واحد البروجي كامل نوت جي اس تاسك يعني وراه جربوا في شنو كنقول في بوستمان وخدم وبلي رول بلوثنتيفيكاسيون بلي بيرميسيون بهاد لي تروك راه غير باش يلاه دير البروجي راه خصك شهر ونص شهرين باش يلاه يوقف على رجليه عاد ممكن تيستي من بعد. دونك يعني ورا لينا في ميم با 30 دقيقه شنو دار فيه. دونك خدمه اللي زوينه بزاف. انا صراحه سعيد بزاف ان نشوف دي بروجي اللي هما من المغاربه بهذا الحجم هذا ويكونوا اوبن سورس. دونك المهم نبدا لي كيسيون ديالي قبل ما ندوز لي كومونتير ديال الناس. وي بيان.
بغيت غير نعرف دابا لو ترافاي هذا اللي درتو وقلتي الناس اللي شاركوا معك اكسيتيرا شحال ديال الوقت خدا باش نعرفوا لي تيب ديال لي بروجي شحال كياخذوا ديال الوقت. وي دونك لو بروجي كنت بديتو في 2014 دونك منين كنت بديت ستارت اب حيت فريمون كان عندي هذا المشكل كبير بزاف كيفاش تتوصل لواحد ليطاب كاين عندك 15 بروجي اون باراليل وكل بروجي تقريبا عندهم نفس الشيء عندهم لوثنتيفيكاسيون عندهم شي حاجه بحال دي موديول ديال التشات ولا شي حاجه بحال هكا وخاصك تمانتونيهم كاملين في نفس الوقت. دونك ليدي بازيك هو انهم يكونوا عندي دي موديول اللي هما كونفيغورابل اي ريوتيليزابل. دونك هاد الخدمه هذه كانت خدات لي ميم با واحد 6 موا باش نصايب جوست لو كور ديال لو بروجي. مي ابخي واحد 4 سنين لحد الساعه ولا 5 سنين غير ديال المانتونونس وشاك فوا تنزيدوا فيه شي حاجه. دونك هذا بحال قلتي واحد الكومول ديال واحد 5 سنين ولا 6 سنين ديال الخدمه ما خدمتش عليه افون. نقدر نقول باللي الخدمه افون كانت غير لي بروميي 6 موا من بعد كانت غير لي فيكس ولا لاجو ديال لي فونكسيوناليتي صغار ولا لو ديفلوبمون ديال دي موديول فونكسيونيل جداد. اوكي تبارك الله عليك صراحه 2014 فهمتي البروبليم كيما كنقولوا في اوبن سورس ولا شي حاجه هو كتلقى داك الريتم وتحافظ على ديك الوقيته الكبيره دابا السين يعني شي حاجه اللي يعني نقدر نقول لك 2014 يلاه بدا هذا ليكو سيستيم تاع نوت جي اس يلاه بدا بنادم كيجربوا كيقيسوا اكسيتيرا دونك بديتي مع الاول تبارك الله عليك. وبغيت غير نشير الناس اللي ما عارفينش اللي البروجي على ما كيهضروا ولا يعني ما عارفينش باللي راه كاين في جيت هاب راه لو بروجي اللي اوبن سورس دخلوا ديروا دي ستارت اكسيتيرا حاولوا انكم تكونتريبيو. وهذا اللي بغيت نسول الناس اللي بغاو يكونتريبيو اخي محمد بدات دابا كنشوف بزاف الناس كيبغيو يكونتريبيو لوبن سورس باش نصحوهم كاينه شي دوكيومونطاسيون يكونتاكتيوك نيشان شنو. وي دونك البروجي ايزم كامل كاين في جيت هاب. دونك غادي تلقاو هنايا كاع لي كو سوا لي موديول فونكسيونيل ولا لو كور ولا حتى ديك الكوماند لاين اللي درت باش انيسييت لو بروجي. دونك غادي تلقاو كلشي في هاد الديبو هذا ايزم جي اس. et après donc le cœur ou le boilerplate ديال لو بروجي هو هاد ايزم. الدوكيومونطاسيون ديالو كاينه هنا دونك ايزم جي اس .netlify اب. الكونتريبيوشن الا بغى شي واحد يكونتريبيو في لو بروجي اي فريمون فيري ويلكم. دونك يقدر اي حاجه ما عجباتوش ولا شي حاجه بغى ياميليوريها ولا بغى يبروبوزيها. دونك جو سري تري ريكونيسون. و ديجا تنشكرك يوسف على هذا السؤال حيت فريمون جو شيرش ديما دي كونتريبيوتور بور هذا لو بروجي حيت تيبان لي بلي اللي غادي يعطيه لا فورس ماشي داكشي اللي تخدم في الاول مي سورتو لا كونتريبيوشن ديال لي ديفلوبور نوت جي اس اللي ديال الكوميونيتي. اكزاكتومون دونك راكم سمعتوا محمد اللي بغا يكونتريبي جو سي با راه ذكر بانه بغاو يسيبورتيو جراف كيو ال بغاو يسيبورتيو تايب سكريبت. دونك اللي عنده افكار بيتيتر تجربوا البروجي الا كان تلقاو دي بروبليم دي فيكس اكسيتيرا تحاولوا انكم تكونتريبيو دي فيكس ولا حتى ديروا غير اوبن ايشيو الا كان دي بروبليم اللي بيتيتر الدراري ما شافوش الدراري ديال الكوميونيتي. اوكي دونك غادي ندوز للسؤال الثالث واخا رحنا الوقت زعما مشى ولكن ما سخيناش بك صراحه بغينا نستغلوا الفرصه ما حدنا هنايا. بدات السؤال اللي غادي يسولوا الناس بروجي نقدر نقول لك مثلا فيه الكونيكسيون الباز طوني فيه لوثنتيفيكاسيون فيه هادشي كامل واش بحال الا بديت انا به بروجي ما كنحس براسي بحال راني ديبون بزاف لو بروجي والمشكل ديال المانتونونس. بالنسبه لك انت مثلا لقيتي ان بروبليم في الداتابيز في الموديل تاع الداتابيز كيفاش كيكون انا كليون نقدر نفيكسي هذا البروبليم هذا؟ ما فهمتش اون فيت نجاوب بعدا على لا بارتي الاولى ديال لو بروجي. هو عندي لا ديبوندونس مع هذا لو بروجي
En fait, كاين عندي واحد في لا racine ديال لو بروجي كاين واحد لو فيشي api.exclude. دونك هنا شي حاجه ما عجباتكش لامبليمونطاسيون ديالها ولا بغيتي ديرها فروم سكراتش، ما بغيتيش كاع تخدمها كاع، تقدر تيكسكلوديها من هنا. دونك غادي غير تكتب لايام ديالها. دونك باغ اكزومبل ديال ساينين غادي نجي غادي ناخذ هاد لايام هادي. فوالا كوبي هنا فريمون صعيب بزاف. Et après, on relance le projet. Donc, où là, j'ai le projet où j'ai essayé de faire un sign-in. A dit les 404. Donc, notre famille. Donc, et maintenant, tu as implémenté à qui vous ici. Donc, on n'est jamais dépend à 100% le boilerplate. Mais par contre, il a chez Haja Majbatix. غادي يكون très souhaitable انك دير واحد الايشيو شنو ما عجبكش في هذيك لامبليمونطاسيون، واش بغيتي شي حاجه تري سبيسيفيك. اي ابري نقدروا نرجعوها كونفيغورابل بيسكو كل موديول في هاد لي موديول اللي تتشوفوا هنا. غادي ناكtualiser هاد ليست باش يبان لي تودو. دونك كل موديول في هاد لي موديول ils peuvent déclarer الكونفيغوراسيون ديالهم. دونك مثلا ديف تولز كاين عنده هنا واحد الكونفيغوراسيون. المهم حيت الوقت قليل بزاف، مي شفتوني مثلا من الحوايج اللي تقدر تكونفيغوري في هاد الديف تولز هو مثلا هنايا منين تنكليكي على هاد لو فيشي تيحل لي ولا هاد لو ليان تيحل لي فين مديكلاري هذاك لو كود. مي هاد لو كود هذا يقدر ما يحلو لياش في ليديتور، ما يحلو ليا ديريكتومون في الديبو. يسوفي انني نمشي للديف تولز ونقول ليه باللي بغيتو باش يحلو باغ اكزومبل في جيت هاب، وغادي نقول ليه باللي البروجي دو باز. دونك غادي نحل ان بتي فيشي نقول ليه باللي لا باز ديال لو بروجي ديالي كاينه هنا. دونك اي جو ريديمار. دونك غادي شويه الوقت. اي ابري جو جينير دوكيومونطاسيون بوستمان ولا غادي نسينكرونيزيها. et automatiquement منين نكليكي على لو ليان باش نشوف الدوكيومونطاسيون تيحلها في جيت هاب او ليو ديال يحلها في ليديتور دو كود. شفنا فوالا. دونك هنا تيحلها في جيت هاب او ليو ديال ليديتور دو فيشي ديالي. سي محمد صراحه تبارك الله عليك، ما كرهناش انك تزيد تعطينا شويه من هاد لي تريك واخا الوقت ما كيسمحش. غير هو اللي نبغي نقول للناس صراحه سيروا البروجي ديروا ليه ستار هو اللي هو قبل ما تستعملوه. وي شكرا بزاف. حاولوا انكم تستعملوه حيت فريمون صراحه الله كيما الا شفتوا غير ليكسبيريونس اللي عاود لينا محمد وكيفاش وراه شويه الطريقه كيفاش انه اصلا كتفتح ليديتور سور بلاص كتموديفي كيما بغيتي. دونك شي حاجه اللي فريمون زوينه بزاف. وبحال هاد لي بروجي هما اللي كتبغيهم انهم يطلعوا ويتعرفوا اكسيتيرا. وكما قال محمد باش شي حاجه سهله، خدمه ديال 6 سنين. وكنشكرك على هذه البريزونطاسيون الجميله. شكرا لكم. شكرا السي مهدي. غادي نطلعوا محمد. السي محمد راه كنقرا